السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله حبيت ان انا اعمل معاكم فيديو افيدكم بيه، اللي ما يعرفوش اعرفوا بيه. هعمل معاكم ان شاء الله النهارده مشروب للكحة والسعال، عندي الكبار وعندي الصغار. المشروب ده ممتاز جدا جدا والله بجد، عن تجربة. ده مشروب اسمه ايه؟ اسمه ورق الجوافة. معرفش ان كل ناس بتعرفه ولا لا، بس احنا عندنا في الصعيد في ناس بتزرعه. فاول ما بنجيبه طري، وبعد كده بنحطه في مكان كده مكشوف. بعد كده بياخد يوم 2-3 لحد ما يبقى بالشكل ده. لو مش متوفر عندك، عند العطارين بيبيعوه، بيبقى معاهم بالشكل ده. تمام. فانا اول حاجه حبيت ان انا افيدكم بيه، بصراحه ممتاز جدا. وكمان في مشروب تاني هعمله معاكم بعد الفيديو ده، ممتاز كمان جدا للكحه والسعال عند الاطفال وعند الصغار، عند الاطفال وعند الكبار كمان. فانا حبيت ان انا افيدكم بيه، يعني بالذات في الايام اللي احنا فيها ديت. اللهم احفظنا منه وتعدي على خير ان شاء الله. ده اسمه مشروب ايه؟ اسمه مشروب ورق الجوافه. ممتاز جدا والله بجد، عن تجربه يعني. اول حاجه هعملها، طبعا يبقى شكله كده بعد ما ينشف، هكسر كده الورق الجوافه كده واحده اهو، وبعد كده هغسله. وبعد ما اغسله هحطه في تنكه واغليه اهو. اهو تمام. هغسله واحطه في التنكه. هنا بصوا غسلته اهو بالشكل ده، غسلته كويس. طبعا في الاول ما ينفعش ان هو يتغسل، ليه؟ لانه بيبقى طري، ما بينفعش ان هو يتغسل يعني. فبنغسله بعدين بعد ما ينشف بالشكل ده. هحطه كده في اي حاجه انت بتغلي فيها، طبعا حسب المقدار اللي انت عايز تعمليه، كوبايتين براحتك. هنزل كده بيه، ياخد كام على النار؟ غلوتين بالظبط، ما ياخدش اكتر من غلوتين، يا دوب غلوتين يعني، مش كتير، عشان اي نوع سوائل ما يفضلش ان هي تغلي كتير. تمام. فانا هسيبها يغلي على النار غلوتين، بعد كده هوريكم شكلها عامل ازاي. كده بصوا، انا جبت كوبايتين، حطيت فيها كل كوبايه فيها معلقه سكر، طبعا السكر حسب الرغبه. اهو بعد ما غليته بصوا شايفين شكله ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. ويفضل يكون عسل نحل، بيبقى احسن يعني. بس بالنسبه للاطفال اللي لسه قبل السنه ديت، ما يعني العسل النحل ما ينصحش بيه. وكمان ما ينفعش ان تخليه جامد يعني. طبعا هو بيشرب المفروض يكون دافي. تمام. يا رب ان شاء الله النهارده اكون افدتكم بالفيديو ده. مشروب والله ممتاز جدا، عن تجربه يعني، مش ان انا عملت كده وخلاص، لا. وكمان يستحسن اي نوع مشروبات من السوائل ما ينفعش ان هي تغليها كتير، عشان طبعا ما تغيرش طعمها ويبقى طعمها كده مرر ومش كويس. فيا رب ان شاء الله النهارده اكون افدتكم بالفيديو. فاذا عجبكم ما تنسوش بالله عليكم باللايك والاشتراك، واستنونا ان شاء الله فيديو جديد. مع السلامه.